والزميل الإعلامي تركي الهولة، فليتفضل مشكور. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أبارك لأخي صبار العنزي على زواج ابن ثامر وأقول له ألف ألف مبروك، وأقول ثامر كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لهما وبارك عليهما واجمع بينهما بخير. أحد المكرمين هو شاعر عنزة الشاعر عبد الله بن عبار، وعبد الله بن عبار له في قلوبنا الشيء الكثير من المحبة ومن المودة على ما قام به من مجهودات لقبيلة عنزة. فهذه القصيدة إهداء مني لأبو مشعل. الفكر ثار وهاجس الفكر لا ثار، يبدع من المعنى بيوت جزايل، بيوت شعر كنها قطف الأزهار وكنها وقفة كريمة. الخصايل والشعر بدع وفن واسلوب وافكار، حشمة حروفه من سلومه. القبايل اللي كتبته عرف، اللي كتبته عرف يكتبني إصرار، وغير الجزايل ما أدور بدايل. والشعر له قايد محنك وبيطار، مبدع وجزل وعارف للدلايل. اللي كتب يكتب جزيلات الأشعار، شاعر وله في ساحة الشعر طايل. معاني بيوت سمينات وكبار، شاعر قبيله والأوايل أوايل. وإن قلت والشعار تصنيف وادوار على اختلاف العينة والفصايل. الرقم الأول بالشعر لابن عبار، الرقم الأول بالشعر لابن عبار. الكل يشهد ما بها قوله، قايل عبد الله العبار لا صاغ الأفكار، إنه بذل جهده عبد الله العبار لا صاغ الأفكار. ما مال قافه لو عقاله تمايل، وعلم النسب حفظه لا فيه إنكار. إنه بذل جهده بكل الوسائل، وصنف لنا كتب بمجهود جبار. شعر وقصص تحكي عن عيال وايل، رجل يشرف لا حضر يلفت انظار، مبدع ولا عمره يجيب الهزايل. من ماكر رجال عريبين واحرار، سلم لنا الطيب عريب السلايل. لك منزله بقلوبنا يا ابن عبار، وبقلوبنا لك حافظين الجمايل. قلته وانا الهولة وللشعر منظار، شاعر وعبر عن حسين الجمايل. وسلامتكم، والله يسر اموركم ويوفقكم ان شاء الله يا ابو ممدوح.